انا مش عايزك بس ان انت تفهم المألوف، انا بحفر بيك زيادة اكتر واكتر علشان يبقى انت فاهم الدايرة نفسها اخبارها ايه. افهم في انه العقل الباطن بيتعامل مع الألم بشكل مقبول، هو بيختاره ليه؟ بيختاره عشان خايف من الجديد. افهم ان انت فعلا مش بتحب المألوف، انما انت مدمن عليه، اللي جاي هيغير حاجات في طريقة تفكيرك. افهم انه العقل الباطن بيتعامل مع الألم بشكل مقبول، هو بيختاره عشان خايف من الجديد الغريب. المألوف قصاده بالنسبة له آمن حتى ولو كان بيجرحك. فأنت لو رجعت لنفس العلاقة السامة أو رجعت لنفس القرار الخاطئ أو التصرف الخاطئ، ما تسألش نفسك من باب اللوم، هو أنا ليه بعمل كده؟ هو أنا ليه تصرفت التصرف ده للمرة التانية مع إني عارف؟ لا، افهم إن أنت يدوب كل اللي أنت عملته هو إن أنت مشيت في الدايرة كالمعتاد. دماغك مش بيحكم على الأمور بالعقل، لا، دماغك بيحكم بالأنماط. زمان واحنا في الجامعة لما كان بيجيب لك 300 او 400 سؤال ام سي كيو اللي هو الاختياري، كان عندي سؤال دايما، هو ازاي الامتحانات دي بتصحح؟ لانه كان عندنا شورت نوتس ما بين الامتحان وبين النتيجة، فبتتعامل ازاي؟ واحنا الدفعة كان عدد الطلبة كتير قوي، فبتتعامل ازاي؟ فقال لك لا، ده هو بيعمل في الاجابات باترن معينة، فلو لقى الباترن دي كده بالنسبة له انت مجاوب صح. دي حتة مهمة قوي، خد بالك، الدماغ مش بيحكم، مش بيحل سؤال بسؤال، لا، ده هو بيحكم بالأنماط، شكل المسألة، جواب بيبان من عنوانه. فدماغك مش بتحكم بالعقل، إنما هي بتحكم بالأنماط القديمة المترسخة عندك، حتى وإن كانت الأنماط القديمة دي بتوجع أو بتجرح، بس هو اعتاد عليها، هو ألف هذا الأمر. كل ما تمر بمشهد عاطفي زي الرفض أو الخيانة أو الفشل، الدماغ بيكون شبكة عصبية مرتبطة بالشعور ده، فلما يلاقي فرصة عنده ان هو يعيد نفس الشعور بيعمله، لان هو جربه قبل كده خوفا من انه يستقبل شعور جديد. الحل فين النهاردة؟ الحل انك تعمل تغذية عاطفية جديدة، فكل مرة تحس فيها بالرغبة للعودة للنمط القديم، اسأل نفسك هو ايه الشعور اللي انا بحاول اعيشه؟ هو انا عايز ايه؟ وليه الشعور ده مألوف؟ وايه البديل الصحيح بتاع الشعور ده؟ لو قدرت تجاوب على الثلاث اسئله دول هتقدر معايا انك تفهم. يلا بينا نختار فعل جديد ينشئ شعور جديد. مشكلة الأنماط إنها بتخليك رد فعل. أنا عايزك دلوقتي تفهم إن دورك الأساسي اللي تعمله إن أنت تبقى فعل جديد مختلف حتى وإن كان بسيط. ده ليه؟ لأن أنت بتبني شبكة عصبية جديدة، ولو بنيت شبكة عصبية جديدة وقوتها واستخدمتها بالتبعية الشبكة القديمة بتضعف. وتخيل معايا انك بعد شهرين قررت تقرب من حد وما شعرتش برغبة في الهروب، ولا انك تبعد، ولا انك خايف من الخيانة، ولا خايف من البعد. لا، انت قبلت فكرة العلاقة الجديدة، السلام الجديد، قبلت فكرة انك تهرب بره الألم المعروف. انت جلدك مش ميت، لا، قبلت فكرة ان انت تقبل طبطبة جديدة. ده معناه ان انت خلاص ما بقيتش مدمن على الألم القديم، انما انت بقيت تقبل فكرة انك تعيش في سلام. النهاردة اكتب في النوت بوك بتاعتك الشعور السلبي اللي بيرجع لك دايما، عرفه، شوفه، خلي عينيك تشوفه. ايه المواقف اللي لما بتحصل بتفكرك بالشعور ده؟ لو عرفت تعمل دول هتبدأ نتكلم مع بعض في انك تطلع شعور بديل. واكتب لي في الكومنتات، شاركني بالشعور السلبي اللي بيرجع لك من وقت للتاني، وشوف معايا انا وانت وباقي الناس في المجتمع الصغير بتاعنا اللي بنحاول نبنيه انه قد ايه احنا بنحارب مشاعر فعليا ادمان.